السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. معاكم أسماء فؤاد بفيديو جديد. النهاردة ان شاء الله هنشتغل مع بعض الشنطة دي. تقدري انك تعمليها البنوتيك للعيد، سهلة وبسيطة. ادي الشنطة وحجمها مناسب جدا وخفيفة، لان خاماتنا فيها بسيطة، وهي خرز مقاس 8 مدور، الاسود والابيض والاحمر، والفيونكة عملتها بخرز مقاس 6. بس قبل ما نبدأ حابة الأول أفكرك وأقولك لو أول مرة تشوفي قناتي ما تنسيش تشتركي فيها، ويا ريت لايك للفيديو وشير كتير على قد ما تقدروا، علشان للي يحب ينفذ الشنطة معانا. ويلا بينا مع بعض نشوف هنعمل ايه. نسمي الله ونبدأ. بسم الله. نجيب 3 خرزات، 1 2 3. أوسطن الخرز بتاعي في نص الخيط زي ما متعودين بالشكل ده. ارجع بالخيط في اخر خرزة انا دخلتها واسحب، وقبل ما اسحب الخيط اسحب الطرف التاني واعمل العقدة بتاعتي وادخلها في نص الخرزة. عملت غرزة ثلاثية. هبني على الغرزة الثلاثية دي رباعي. عندي الخيط طرفين، طرف يمين وطرف شمال. هحط في الطرف اليمين خرزتين، والطرف الشمال هحط خرزة واحدة. انزل الخرزة الواحدة كده، الخرزة عندي وقعت من الطرف اليمين، ارجع احطها واعمل العقدة بتاعتي، ويبقى كده كونا غرزة رباعية. اكرر تاني غرزة رباعية، احط خرزتين في طرف وخرزة في الطرف التاني، ونعمل غرزة رباعية تانية. هعمل كام غرزة رباعية؟ هعمل 9 غرز رباعي. ما تحسبيش اول غرزة من الثلاثي، تمام؟ ما تحسبهاش يعني من العدد. هعمل فوق الاتنين دول كمان 7، عشان يبقى عدد الغرز الرباعية عندي 9 غرز رباعي. تمام. ادي كده 3. هعمل فوقيهم كمان 6 لحد ما يوصلوا يبقوا معايا 9. اشتغلت ال9 غرز رباعي. في الطرف الشمال بقى هحط خرزتين واعمل حلقة ثلاثية. يبقى كده انا قررت الحلقة الثلاثية في اول السطر هنا وفي اخره. تمام. هطلع بقى سطر جديد. مصممة تتقلب، هنعدلها معلش. في الطرف اليمين هبدأ احط 3 خرزات. ادي التالتة بتاعتنا. هنزل الخرز كده بنفس الطرف اليمين، تمام. ادخل زي ما الخيط خارج في اول خرزة انا دخلتها اللي هي دي. شايفة الخيط خارج منها ازاي؟ همشي في اتجاهه واطلع كده مع الخيط، وكده انا عملت غرزة ثلاثية على الهواء. تمام. وبنفس الطرف اللي انا ماسكاه هحط خرزتين واشتغل غرزة رباعية عادية بالشكل ده. هفضل مكملة رباعي
لآخر السطر فوق كل غرزة رباعية غرزة رباعية تانية. تمام. بالشكل ده لحد آخر السطر زي ما اتفقنا. وصلت لآخر غرزة معايا اللي هي الغرزة الثلاثية، حبيت اعملها معاكي، دخلت فيها اهو، وهبني فوقيها رباعي عادي. هحط خرزتين ومعايا واحدة اساسي من تحت واحدة مشتركة من الجنب، واقفل الغرزة بتاعتي عادي خالص. تمام. الطرف الشمال او الطرف اللي تحت ايا كان هحط خرزتين وهعمل غرزة ثلاثية. تمام. زي بداية الشغل او بداية السطر، يبقى في الاول وفي الاخر غرزة ثلاثية. هطلع بقى سطر جديد الطرف اليمين، هحط 3 خرزات نفس اللي عملته في السطر اللي قبله، هبني غرزة على الهواء اللي هو مكان ما الخيط خارج هخرج منه، فاول خرزة انا حطيتها وهعمل غرزة ثلاثية واكمل رباعي اللي هو بزود، بيبقى فيه تزايد في السطور وانا ماشية. تمام. من الاطراف بعمل غرز ثلاثية والباقي او في النص بكمل رباعي عادي. هو بس بداية السطر واخره غرز ثلاثية، وهما دول ال3 سطور اللي عملنا فيهم تزايد. بعد كده هتبقى ادوار بقى ايه ثبات عادي اللي هو ادوار رباعية عادية. هفضل ماشية كده رباعي لحد اخر ايه السطر، بشيل بس اي زيادة في الخرز واكمل غرز رباعية عادية. تمام. لحد اخر السطر. وصلت لاخر السطر عند الغرزة الثلاثية وهعمل فوقيها رباعي. معلش لو بكرر السطور معاكم، بس معانا حبايبي مبتدئين فبيبقى مهم جدا ان انا اوضح اول السطر واخره وازاي نطلع السطر الجديد. هنعمل غرزة ثلاثية زي ما عملنا في بداية السطر. الطرف الشمال هحط خرزتين واعمل غرزة ثلاثية. بنلف الشغل عشان على عدلة ايديا، لو عدلة ايديكي ناحية الشمال امشي عادي بالشمال مفيش مشكلة كده. تمام. شوفي معايا تزايد الثلاثي في اول 3 سطور، بعد كده بقى ايه همشي عادي غرز رباعي عادية. هحط بقى 3 خرزات وابني رباعي عادي خالص من بداية السطر. تمام. دي 1 تدخلي بعدها نعمل الغرزة التانية رباعي برضو عادي. تمام. اهم حاجة شغلك يبقى نضيف وتتأكدي ان كل غرزة او كل عقدة جوه الخرزاية.
خرزتين ونقفل الغرزة بتاعتنا. هفضل ماشية رباعي السطر ده، وهعمل كمان فوقيه سطر كمان. تمام، عملت السطرين زي ما اتفقنا. هعمل سطر كمان رباعي، بس خدي بالك معايا بقى من ايه، من تنسيق الالوان. هحط واحدة لون احمر، وواحدة باللون الاسود، وواحدة باللون الاحمر، ونعمل غرزة رباعية. تمام، هدخل في اللي بعدها طرف اليمين، هحط واحدة اسود وواحدة احمر، واعمل غرزة رباعية عادية. هفضل ماشية بنفس ترتيب الالوان ده، خرزة باللون الاسود وخرزة باللون الاحمر لحد اخر السطر. تمام، خلصت السطر زي ما اتفقنا. ابدأ سطر جديد باللون الاسود برضو، ونعمل غرزة رباعية. السطور الجاية كلها هتبقى رباعي. تمام، باللون الاسود طبعا. ادخل في الخرزة التانية، واعمل تاني غرزة معانا. اكمل، ادخل في الخرزة الاساسية في الطرف اليمين، هزود خرزتين واعمل العقدة بتاعتي. لو لسه ما حطيتيش لايك، يا ريت تحطيه، وما تنسيش تشير الفيديو علشان يوصل لاكبر عدد يقدروا يشتغلوا معانا الشنطة دي. ولو اول مرة تشوفي قناتي، يا ريت تشتركي فيها. طيب، هكمل بقى كله رباعي. تمام، يعني هكمل السطر ده للاخر، وهطلع فوق السطر ده كمان 4 سطور، يعني هيبقى المجموعهم 5. يعني فوق السطر ده 4 كمان، يبقوا ده يبقوا 5. تمام، رجعت لك بعد ما كملنا السطور اللي اتفقنا عليها. نفس الشكل اللي انا عملته ده هعمل واحد كمان. طبعا كنت مجهزاه عشان وقت الفيديو، الاتنين قد بعض بنفس العدد. تمام، هنبدأ بقى ايه، نشبكهم مع بعض. هحط الاتنين كده قصاد بعض، وبعد كده اجيب خيط جديد، احط في الطرف اليمين الخرزة اللي في الجنب دي، ادخل فيها الخيط. تمام، والطرف الشمال قبل ما ادخل الجهة التانية هحط خرزاية باللون الاسود، وادخل في الخرزة اللي في الجنب برضو بالشكل ده. اوصل الخيط بتاعي، بصي معايا الشكل، الخرزة اهي اللي انا لسه حطاها،
والطرف اي واحد فيهم على حسب عدلة ايديكي. هنزود خرزاية وكده نبقى ربطنا الوجهين بخرزة واحدة اللي هي الغرزة الرباعية. تمام. اكرر تاني، الطرف الشمال هحطه في الخرزة اللي عليها الدور، والخيط اليمين ادخل في الخرزة اليمين كده، ونقفل بخرزة واحدة ونكون غرزة رباعية. تمام. هفضل ماشية بنفس الطريقة اللي هو التشابك بغرزة واحدة بس. حابة سمك الشنطة يبقى اكبر شوية، تمشي داير ما يدور على جهة والجهة التانية تشبكي. تمام. يعني انتي واللي حباه في سماكة الشنطة، بس انا يعني حبيتها انها تبقى الشكل ده. بعد كده هكمل بقى لحد اللون الاسود بالاسود، واعمل اللون الاحمر بالاحمر، واللي عند الزوايا هرجعلك. ورجعت لك، شبكت زي ما اتفقنا، وسبت اخر بس غرزة عشان اوريها لك اللي هي في الرباعي اللون الاحمر قبل ما انزل على الزاوية اهي كده. قفلناها. هبدأ بقى ايه، اتني الشغل كده معايا. ده الصف اللي احنا كنا لسه عاملينه. هبدأ بقى بالطرف اليمين ادخل في الخرزة دي، والطرف الشمال هدخل في الخرزة دي. اللي هي دي ثلاثية اهي، ودي ثلاثية، خدي بالك اللي هما الخرزتين اللي على الطرف. وابدأ اشبك بخرزة واحدة باللون الاحمر كده. شد كويس. عملنا غرزة رباعية. بعد كده خدي بالك بقى، شايفة الخرزتين اللي على الطرف دول برضو ثلاثي وثلاثي. اتني الشغل كده. تمام. الجهة دي والجهة التانية. شايفة، بصي معايا اظبط بس العقدة. شايفة الخرزة، شايفة دي ماليش دعوة بيها ولا دي ولا دي. تمام. بالطرف الشمال في الخرزة اللي قدامها على طول، خدي بالك معايا. وبنفس الطرف ادخل في النايمة دي اللي هي على جنب كده. الطرف اليمين نفس الحكاية، ادخل في الخرزة اللي قدامها على طول، وبنفس الخيط ادخل في الخرزة النايمة دي. يبقى كده معايا 5 خرزات الخيط خارج منهم، يعني الاطراف دول ما بدخلش فيهم اهو. ابدأ احط خرزاية واحدة من الاحمر واقفل الغرزة بتاعتي. شد كويس عشان ما يبقاش فيه مسافة، اللي هي هتبقى من جوه سداسية ومن بره رباعية زي ما انتي شايفة كده، بس مش متشبكة في بعض. تمام.
خدي بالك من الغرزة تبقى جوه العقدة قصدي. الثلاثية اللي عليها الدور ادخل في الطرف بقى عادي من ناحية اليمين، ادخل برضو في الخرزة اللي من بره. هي بس الغرزة الثلاثية اللي في النص هي دي بس اللي عملنا فيها التركاية دي. نشبك بقى عادي خالص غرز رباعية. شد كويس اهو، شايفه الشكل، مفيش خيط باين ومفيش اي حاجه وكله مقفول. اكمل بقى رباعي عادي خالص، كل خرزايه قصادها الخرزايه بتاعتها واقفل بخرزه واحده. ونقفل برباعي عادي خالص. هكمل باقي السطر وعندي الزاوية اعمل نفس الشكل اللي عملناه في اللي قبل كده واكمل للاخر وارجع لك. ورجعت لك بعد ما قفلت كله زي ما انت شايفه، كله اهو داير ما يدور رباعي. هبدأ بقى، شايفه الظهر ده هما الاتنين واحد بس انا هختار ده الشكل ده او الجهه دي. هبدأ اعمل القلاب بتاع الشنطه، هسيب اول غرزه هدخل في الغرزه التانية. تمام، يبقى سيبنا اول خرزه وهدخل في الخرزه التانية او الغرزه التانية وابني رباعي باللون الاسود عادي. خدي بالك هدخل في الخرزة التانية واكرر برضو غرزة رباعية، هو ازود بقى خرزتين. اعدلها بس على عدلتي دي بالشكل ده، شايفة؟ ادخل في اللي بعدها واكرر نفس الموضوع، غرزة رباعية عادية. تمام، هفضل ماشية لآخر السطر لحد قبل الأخيرة. تمام، يعني آخر واحدة مش هعمل فيها غرز رباعية، هسيب واحدة من اليمين وواحدة من الشمال. تمام، دي الآخر خالص لحد قبل الأخيرة. الأطراف ما بنحطش عليهم غرز رباعي، خدي بالك. ورجعت لك بعد ما خلصنا زي ما اتفقنا. حبيت ان انا اكمل نهاية السطر قبل ما اطلع بالادوار اللي قلتلك عليها. عشان حبايبي المبتدئين احنا بنحط الخيط من الطرف اليمين، عشان اطلع سطر جديد بحطه من الطرف الشمال. هجيب بس كده الورقة دي عشان اوضحها لك، احطها خدي بالك في الخرزة قبل الاخيرة، وهحط كده. انا قلبت الشنطة طبعا فكده هحط من اليمين، لكن وانت ماشيه طبعا هو بصي كل واحد على حسب عدلة ايديه، بس ايا كان انت ماشيه يمين او شمال يعني في الاتجاه بتقلبي الخرز في الطرف التاني اللي انت ما بتحطيش منه. تمام، طيب بدايه كل سطر بحط
3 خرزات. ادي 1 2 وادي التالتة كده، واعمل الغرزة بتاعتي عادي. بعد كده بدخل في اللي بعدها وابدأ احط خرزتين زي ما متعودين بقى، وامشي نفس الموضوع. تمام. واجي هنا احط الخرز بالطرف الشمال، وعلى حسب عدل ايديكي لو عايزه تعدليها كده وتمشي تمام او كده، يعني ايه كل واحد حسب راحته. وزي ما اتفقنا اول غرزه مش شغالين فيها ولا الاخيره. تمام. اكمل باقي الادوار اللي اتفقنا عليها وارجع لك.